عليكم وأزول فلاون. Bon والله يا ما لقيت واش نهضر، سكتنا حشمنا قلنا ما نهضروش ما نديروش الفتنة، قلنا دوك الناس تفيق، قلنا دوك الناس تتكاكا مع عمرها، mais ما فاقو ما تكاكاو، يسبوا في القبايل وكدا واليهود وما تصوموش رمضان وولاد معطوب وتعبدو معطوب. معليش bon انايا باش نبدا من الاول، انا قبايلي هكذا ونسيبورتي JSK. هاد الفيديو درتو الحاجة الاولى لخاطر الوهارنا، وماشي كاع الوهارنا، الوهارنا اللي راهم يسبوا في القبايل راكم جمعتو هكذا، جمعتو فتو بزاف الحدود، parce que اذا صارت دبزة بين 60 واحد القبايل راهم فايتين مليون هكذا، وانتوما بصح نتوما سبيتو كاع هاد المليون. معليش bon كاين واحد طايح بومدين تاع وهران هكدايا، يعيطولو بومدين تاع وهران على حساب ما سمعت، دار فيديو يسب فيها القبايل ويقول اليهود وكدا ويطيح لنا ويقول بلي نتوما حراكة وكدا. Bon الحاجة الأولى اللي نقولها لك راك كبير هكذا، هاكشي اللي غمك راه مستعمر وجهك وطيح وتخسر وتبزاق وتتبهلل وكدا. الحاجة اللي نقول لك بلي القبايل لازم تدوج باش توصل، parce que انت انسان فايح، parce que واحد في l'âge ديالك يطيح هكداك سمح لي خو ما كاش niveau هكذا. ونزيد نفكرك حاجة، شغل حاجة في التاريخ، سقسي جدودك ووالديك وكدا، في وقت الثورة كانوا يقولوا شبيهم الزواوة مع شبيهم الزواوة مع فرنسا، شبيهم الزواوة مع نصارى هكذا. تسمى باش تهدر علينا يهود وتهدر علينا حركة، الحركة اللي jamais ناضت فيهم، ناضت عندهم ثورة، والفهم يفهم هكذا، ما تقوليش ما فهم يفهم معليش. وال message deuxième، الواحد نسميه رخيص ونسميه طحان من الكباري، يهدر ويسب في القبائل وكدا ويطيح حنا ويبزاق ويدير في السمية العمرة وكدا وزعما كبير. بصح الحاجة اللي باينة شغل مادام الكباري تهدر وصوت نسا موراك كلش باين. حنا ما نهضروش من les cabarets هكذا، parce que نتا باين بلي انسان فرشة وانسان ما vrai ما درنا والو هكذايا. وقبل قبل قبل لما تهضر على القبايل كونك راجل وخرج من les cabarets وقابل كونك راجل، هذا هكا، parce que باين بلي ما عندكش كاع علاقة ببالون، سمح لي. هذه الحاجة الأولى. وقعد فرحان بروحك ودخلت البجاية ودرت مع البنات وكذا، هذه حاجة الناس يفتخروا بها، قول تزني حاجة فرحان انت بها، قول اش تحب نقولك تفو عليك خو، هذا شنو نقول لك. تما نتايا شغل جاتك حاجة مليحة هادي، جاتك حاجة مليحة. حنا المهم قبايل حنا ما عندناش هواري منار، ما عندنا الشابة دليلة، ما عندنا الشاب عبدو هكذايا. وحنايا هادوما الكباري اللي كاينين في بلاد في بجاية، هادو كاع اللي راهم خاد يخدموا فيهم وراهم شادينهم، وما من النساء اللي راهم فيهم. حوس في الدار بالك تصيب اختك لتما هكذا. وباش نقول لك حاجة يا ودي، تقف شوية، تجهر بالمعصية. رحت لوهران ودرت وكذا، ربي يهني عليك. هذا واش نقول لك، راني درت الفيديو هذا ما خسرتش في الكلام كاع هيديك، وعطا ربي حنا القبايل متقفين عليك. هذا حاجة troisième، الناس تاع وهران ماشي كاع، parce que ما نجمعوش، حنا ما نجمعوش اللي راهم يسبوا في القبايل ويقول لك نتوما واليهود وكذا. يا وهران نفهمكم حاجة، حنا عندنا limite، حنا عندنا اصلنا، نعرفوا اصلنا، ماشي ناكرين اصلنا، واللي يدنا يسب اصلنا يخلصها هكذا. الوهارنا اللي جاو البجاية 7 صباح وما يقصروا، قالوا معليش صحاب بجاية راح، وبعد هذيك في السطاد بداو يطيحوا، يعني ما تصوموش رمضان، اي مزيغا كدا وتاكلوا الحلوف كدا، صراو ب les blocs، حتى بداو يضربوا ب les blocs، معليش خرجوا، كي خرجوا بداو يكسروا في طونوبيلات هكذا، بداو يتبلاو في النساء، بداو يتروا بالقراية تاع الشراب. وكاين واحد الفيديو راه يدور تاع هذاك اللي نحاولوا السروال، اللي نحاولوا السروال ماشي طفل صغير، واحد كبير. وهذا الواحد كبير علاش نحاولوا السروال؟ لخاطر كي خرجت تيرا بالقراية تاع الشراب على الثقة تاع واحد المرأة تكون وحدها كبيرة، كي خرجت حاشاكم ورا الهدية له، ورا الهدية له حكموها لتما زركوه نحاولوا السروال. كان معاه واحد طفل صغير، قالوا هذا ما نضربوش خطرة وصغير هكذا. تما نتوما تسمعوا les deux côtés. هكذا صارت يتضاربوا في الجاية، ما يصراو déplacements يتضاربوا، بصح jamais صارت كيما صارت لهادو الوهارنا اللي ديبلاصاو خاطر فاتوا الحدود. هكذا انت باش طيح بالاصل تاع بلاصة محترمة، هادي نساها، حنا هادي نساها، parce que حنا نعرفو اصلنا وماشي نكرهين اصلنا، وماشي اللي يجي يهدر فينا. هذه هي، وكما يقولوا الله يداوي الحوال وربي يهدينا كاع يديك. هاد الفيديو surtout درتها لزوج عباد هادوما، هذاك اللي طيح بومدين شارف قتل البقرة، وهذاك الفاسق الخامج اللي مكباري بعد في les messages يسب القبايل. يا خو نقولك حاجة، هاد les cabarets كي تجيك دليلة وتجيك واري مانا فورنا عليهم وصرف الدراهم هكذا بالرشقة وكلش، متهدرش على قبل parce que بزاف كبار عليك هكذا حبيبنا. وريا عاقل خو، والله غير ريا عاقل، parce que راهم شفاو عليك، تجي من تصل اكثر من حولك الصول، parce que انت ماشي راجل. هذه هي، و واش نحب نقول لكم، وما ديروناش فتنة. هذا ما كان، والسلام عليكم.